لو هتغني حاجة لنفسك أو حد قالك لأ ده أنت لازم تيجي تغني أغنية، فأنت كاتب حاجة أنت حابب، لو في فرصة أنت تغنيها، عندي حاجة أنت حابب أغنيها، ناجي يغنيها نسمعها. اللي هي أنا كاتب قصة الحكاية، وطن غالي وعزيز على الكل، يفوت عليه الزمن يطرح في أرضه الفل. أصل الحكاية وطن غالي وعزيز على الكل، يفوت عليه الزمن يطرح في أرضه الفل. يتحدى كل المحن من غير هوان ولا ذل، أصل الحكاية وطن غالي وعزيز على الكل. دي لو هتغني نفسك تغني؟ لو هغني اغنيها طبعا، سعدني جدا. عندك ملحن ولا اجيب لك ملحن؟ لا مش هسيبك انا بقى، انا هتبنى لك، انا مدير اعمالك في الحته دي، متطوع. ده حلو قوي الكلام، متطوع. الحكايه وطن مزيناه احلام، عينه على بكره باصص كده لقدام، المه يكون ذكرى والفرحه منه تطل. اصل الحكايه وطن غالي وعزيز على الكل.